السلام عليكم. اليوم ان شاء الله نجو نديرو فيها ان فلان فاني كوكو. كي تغمضوا عينيكم شغل راكم دون اون ايل ديزيرت. الوغ ايديا اللي تجي هدايا في رمضان، الله ما عندي ما نقول لكم. مكونات بسيطه بالبزاف ويجي ساهل وما يطولش في لا بريباراسيون تاعو. الوغ بلا ما نطول عليكم نروحو نشوفو كيفيه التحضير والمقادير اللي لازمنا باش نديرو لو فلان هدايا. دونك نروحو نبداو. بسم الله. لو ديبي تاع لاروسيت نبداو بلو كراميل. دونك نحط السكر ديالي لداخل كاسرونه ونخليه نقصو النار، ما نديروهاش قويه بزاف، سي كراميل سيك بلا الماء. دونك نخليو السكر يبدا يذوب، يا شاك فوا نجو نخلطوه برك، ما نخلطوهش افيك اون كويير اون سباتول اون بوا ولا ريان دو تو. نخليو السكر تاعنا يذوب ترونكيلمون والنار ما تكونش قويه بزاف. دونك هنا كي السكر تاعنا داب كامل، هنا نقدروا نخلطو باش اذا قعدوا لنا دي بتي مورسو تاع السكر دي كريستو هادوك راهم يذوبوا. دونك لو كراميل تاعنا ولا لي مارون اون بيل كولور اومبري. دونك هنايا ما كلاش نزيدو نطيبوه بزاف سينو يولي نامر. دونك هنا نحيه جو ديباراز، نطفي النار ونجو نديروه في المول ديالنا. دونك فوالا قبل ما يبرد لي الكراميل لو مول كيك تاعي جلي بوري ونجي ندير الكراميل لداخل. فوالا هكذا نخليه دركا دو كوتي ونجي نكمل لا روسيت تاع الفلان ديالي. دونك نبدا بالبيض، عندي 3 حبات بيض هنايا، نجيو نخلطوهم شويه. ومن بعد نجيبو لو ليت كوكو le lait concentré Nestlé, نخلطو الفور تاعي راهو يسخن على 180 درجة. اي ابخي نجيبو لا نوا د كوكو. مي افون لا نوا د كوكو نجي ندير شوية لا فاني. دونك فوالا نجي ندير لا فاني نخلط. ومن بعد نجي نديرو لا نوا د كوكو. نجو نديروه في المول تاعنا، ما نسحقوش نخلطوه بزاف. دونك نجيبو المول. دونك فوالا نجيب لو مول ديالي الكراميل راهو لداخل ونحطو لا بريباراسيون لداخل. دونك نحطوه في الفور بصح دون ان بان ماري. دونك نوريلكم لو طون دو كويسون تاعو ما بين 30 حتى ل 40 دقيقة. نشوفوه نورمالمون يولي لنا شوية دوري من الفوق. فوالا دونك نوريكم كيفاش نطيبوه. دونك فوالا نحط لو مول تاعي دون ان مول ونجي ندير الماء سخون. انا درت ماء سخون ونحطوه بون الماء نديروها ابوبخي ا مي اوتور هكذاك، مام يجي شويه لتحت سي با ميشون. دونك نحطوه في الفور قلت لكم ما بين 30 حتى 40 دقيقه، دونك اونتر 30 et 40 minutes. Tout dépend des fours.
à 180 degrés 180 درجة نورمالمون من الفوق يولينا بليز او موان دوري. à ce moment là نخرجوه. alors le flan تاعي هاوليك voilà ce que ça donne après 40 minutes في الفور راهو بيان دوري من الفوق. دونك نخليه à température ambiante نخليه غير في الكوزينة يبرد كاش ساعة زوج سوايع هكذاك ومن بعد نحطوه في فريجيدار يبرد كومبليتمون باش من بعد نقدروا نديموليوه وناكله. دونك انايا دركا راح نخليه حتى الغدوه بيسكو دركا راح الحال الي فريمون طار. دونك هاي 11 تاع الليل دونك بزاف ما نشح نصبر له. دونك نخليه دون زان مومون من بعد من بعد شويه نحطو نغطيه بالسيلوفان نحطو في فريجيدار وغدوه ان شاء الله نجي نديموليه ونوري لكم لو ريزولطا. دونك ليكم نتوما تو طالور اي بور موا ا دومان ان شاء الله. Alors voilà, le cake تاعنا enfin le flan تاعنا كي ديموليناه لو كراميل. نشوفوا هنا لا كوش تاع الفلان ومن التحت نواد كوكو يدير لنا اون كوش شغل كوم ان بيسكوي. دونك نجيو نقطعو اون بتيت بار هذا الفلان يجي من الفوق بنين. الفلان تاعنا كشتو خفيف ظريف ما نسحقوش بزاف المكونات باش نديروه. دونك جيسبر كو لا فيديو تاع اليوم عجبتكم. الديسير هذا يجي فور بالبزاف في ليالي رمضان. الوغ je vous dis à la prochaine vidéo inchallah, la prochaine recette. D'ici là, تهلاو في وحدكم. هيا السلام.